عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. برتنا اليوم طاجين مرقاز. نبداو على بركة الله ونشوفوا المقادير. المكون الرئيسي هو المرقاز. خديت 400 جرام مرقاز، خديت 3 كعبات بطاطا قليتهم حضرتهم قصيتهم مربعات صغار قليتهم. باش نستحقوا حارتين عظم، نجم نزيدو اكثر. راس بصل مقصوص جويد، 3 كعبات جبن مثلث، جبن râpé 150 جرام، معدنوس مقصوص غسلته وقصيته، شوية نعناع شايح التفويح، نعناع يبان برشا، ربع مغرفة فلفل أكحل، مغرفة صغيرة كركم، رشة ملح. وتوا باش نمشي نقلي المرقاز. فما اللي يحب يشويه وفما اللي يحب يقليه. نقليه ونخليه يبرد ونجي نكمل نقصو. حطيت نقطة زيت في القلاية وحطيت الكعبات نقلي فيها، ملي تحمر شوية نقلبها. كيف نشوفهم احمروا نخرجهم ونسقطرهم الزيت. وتوا كيما تشوفوا كعباتنا احمروا الكعبات باش نخرجهم. ريحته ما شاء الله، ريحة المرقاز تشهي. نودكم ولا نشهيكم، ريحته بركة تشهي قبل ما نعملوه في الطاجين. وتوا باش نخرجهم نسقطرهم، نحطهم على بابي، نسقطرهم من الزيت وخليهم يبردوا. وتوا بعد ما قليت المرقاز سقطرته من الزيت، برد شوية باش نقصو طروف جويده. ما نحكي لكمش على ريحته وانا نقلو فيه، ما نجمش نشد روحي صدقوني، نقلي ونذوق ريحته ما شاء الله فاوح. قصوه مربعات صغار، مربعات صغيرات. ما شاء الله 400 جرام يطيحوا لنا ريحته ما شاء الله. نودكم ونشهيكم. حضرت 8 كعبات عظم فقستهم بالكعبة بالكعبة. وتوا باش نبدا نخلط الخليط اللي عندي، نحط المكونات الكل. اول حاجة نبدا بالبطاطا، بسم الله. الكيس البصل، راس بصل مقصوص جويد، معدنوس، جبن رابي، جبن مثلث، شوية نعناع يفوح لنا برشا، رشه، ونفاح عندي مغرفه صغيرة كركم، رشه ملح، ربع مغرفه فلفل اكحل. نخلط المكونات الكل، نخلط المكونات الكل. وتوا باش نحط 8 كعبات عظم، وكان ناقص باش نزيد. بلاطو نتاعي صغير يهز حارتين، كان حسيته شوية باش نزيد كعبتين. بسم الله. نزيدو كعبتين باش يجينا عالي شوية. كملت كعبتين عظم، كل في الكل 10 كعبات عظم. الخليط ودهنت البلاطو نتاعي بشوية زيت. هذا البلاطو نتاعي مربع وصغير. بسم الله. وتوا باش نحطو. على درجة حرارة 180 درجة مدة نصف ساعة. نرجع لكم بقدرة الله. طاجين نحضر البنات ما شاء الله، لونه شوفوا doré كيفاش، ريحته ما شاء الله ما نحكي لكمش، جاني عالي كما نحبوا. نودكم ولا نشهيكم، جربوه وتفكروني. ما بقى كانش نقصوا ونقدمه لكم. وتوا حبيباتي نقول لكم تاكلوا صحة وبشفاء، وان شاء الله في الدبارة قادمة. وكان عجبكم الفيديو اعملوا لي abonner و j'aime، وبسلامة.